من كتاب وخفق قلبي شوقا إلى رمضان للكاتبة سوزان مصطفى بخيت. الأداء الصوتي سامر يونس. الفصل 13. هم درجات عند الله. في حياتنا سباق لا ينتهي، لكنه ليس نحو المال أو الشهرة، بل نحو رضا الله ومراتب القرب منه. درجات تتفاوت بين الإحسان والغفلة، وبين قلب يطمح للعلو في منازل الجنة، وآخر ينحدر في دركات الغفلة. فهل توقفنا يوما لنسأل أنفسنا في أي درجة نحن؟ وهل نسعى بصدق للترقي تحت ظل عرش الرحمن؟ لعبة الترقي. قلوب تتنافس في حب القرآن. ارتفعت أصوات الفتيات في فرح وحماس شوقا إلى لعبة الترقي، حيث يتسابقن فيها لسرد آيات الله في جو من الحب والمتعة والسكينة. وقفت الفتيات في صف واحد، كل واحدة تستعد لترتيل سورتها بصوتها العذب، ومع كل آية تتلوها إحداهن كانت تخطو خطوة إلى الأمام حتى تنهي السورة وهي تحمد الله على توفيقه. وإذا ما تعثرت إحداهن كانت تتوقف مكانها، تشعر بالحزن لتوقفها عن الترقي، لكنها تعود إلى مجلسها بعزم جديد لتثبت آياتها وتعيد المحاولة. كان المكان مليئا بأصوات الترتيل العذبة التي تعلو بحب ووقار، ممزوجة بابتسامات الفتيات وتعبيرات الحماس التي تضيء وجوههن. كانت إحداهن تداعب الأخرى بلطف قائلة: سنراك تتقدمين أكثر في المرة القادمة، فتتجدد العزيمة في القلوب. كان شعارهن قول رسول الله صلى الله عليه وسلم: يقال لصاحب القرآن اقرأ وارتق ورتل كما كنت ترتل في الدنيا، فإن منزلك عند آخر آية تقرأها. فما أعظم هذا الشعار، شعار يعكس الترقي في الدرجات بفضل إتقان العبادة، وهن يحلمن بأن يكرمهن الله يوم القيامة بمرتبة اقرأي وارتقي، مرتبة تعكس محبتهن للقرآن وتعلقهن بكلماته. فماذا عنا نحن؟ هل نسعى للترقي في الدرجات لنكون في ظل عرش الرحمن يوم القيامة، أم أننا منشغلون بغفلة الدنيا وفتنتها التي تحيط بنا؟ يقول الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم: أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. هم درجات عند الله والله بصير بما يعملون. ألا ترانا نعيش سباقا حقيقيا، سباق بين تحقيق العبودية والفوز برضا الله، وبين الغرق في المعاصي التي تؤدي إلى سخطه. وبين هذين المسارين تتفاوت درجات العباد، فمنهم من يرتقي في درجات العبودية ومنازل القرب من الله، ومنهم من ينحدر إلى مراتب الغفلة. نسأل الله العفو والعافية. اختلاف النوايا. درجات متباينة عند الله. لنتأمل في الدرجات المختلفة للنوايا والعمل من خلال مثال طلاب كلية الطب. أولا، طالب يدرس ليظهر عظمة الله في خلقه، فيكون سببا لتعظيم الناس لله وزيادة عبوديتهم له. ثانيا، طالب يدرس ليداوي الجراح، قاصدا تسهيل طاعة العباد لربهم، فيكون معينا في قيامهم على شؤون أسرهم، مستلهما قول النبي صلى الله عليه وسلم: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. ثالثا، طالب يحب مساعدة المحتاجين، فيجعل ذلك طريقا للتقرب إلى الله. رابعا، طالب يدرس بحثا عن الاستقرار المالي، لكنه يغفل عن إخلاص النية لله. خامسا، طالب يدرس لتحقيق شهرة أو جمع المال بأي وسيلة دون اعتبار للأهداف السامية.
تتباين النوايا وتختلف الدرجات، وكل قلب يحمل ما يحدد علاقته بالله. فهل تأملنا يوما في حالنا؟ هل تفكرنا في أي درجة نحن عند الله، وإلى أي مكانة ومنزلة نسير؟ هل اغتنمنا رمضان كموسم للترقي؟ رمضان فرصة عظيمة للترقي في الدرجات، فهو شهر تضاعف فيه الحسنات وتفتح فيه أبواب الجنة. فلنجدد العزم على الترقي في درجات العبودية، سواء بالتلاوة، الدعاء، الصدقة، الإحسان إلى الناس. وأيا كان حالنا وأيا كانت درجتنا، فما زال هناك مجال للعودة لنتنعم بعبودية الله في الدنيا، ونرتقي في درجات الجنة في الآخرة. ولنحرص على اتباع هدي النبي صلى الله عليه وسلم، فإنه على قدر اجتهادنا يكون ترقينا في الدرجات. وامضى. درجتنا عند الله لا تقاس بما نصل إليه من نتائج، بل بما نبذله من جهد وإخلاص في المحاولة. أسأله سبحانه أن يعيننا على ذكره وشكره وحسن عبادته.